غادرت الفنانة ياسمين عبد العزيز مطار القاهرة الدولي اليوم، متوجهة بطائرة إسعاف مجهزة إلى جنيف لاستكمال علاجها بإحدى المستشفيات السويسرية من تداعيات العملية الجراحية التي أجرتها يوليو الماضي. وكان زوجها الفنان أحمد العوضي قد أعلن مغادرتها المستشفى الذي تعالج به قبل أيام بعدما تحسنت حالتها الصحية، حيث خضعت ياسمين لجراحة دقيقة منذ أسابيع قليلة. وقالت مصادر مطلعة بالمطار إن الفنانة ياسمين عبد العزيز وصلت بسيارة إسعاف مجهزة من أحد المستشفيات الخاصة، وتم السماح للسيارة بدخول بوابة صالة 4 حيث تقف طائرة إسعاف خاصة. وأوضحت المصادر إنه تم نقل ياسمين بصحبة مرافقة للطائرة تحت إشراف إسعاف المطار برئاسة مؤمن عادل، على أن تتوجه إلى جنيف لاستكمال علاجها بأحد المستشفيات السويسرية من تداعيات ومضاعفات العملية الجراحية التي أجرتها في يوليو الماضي. هذا وقد حرص العاملون بصالة 4 رقم المخصصة للطائرات الخاصة وكبار رجال الأعمال على الدعاء للفنانة قبل سفرها. وقالت المصادر إن حالة ياسمين عبد العزيز الصحية كانت مستقرة أثناء نقلها إلى الطائرة. كان الفنان أحمد العوضي قد طلب من الجمهور في 17 يوليو الماضي الدعاء لزوجته الفنانة ياسمين عبد العزيز، موضحا إنها في غرفة العمليات تجري الجراحة، لم يكشف عن تفاصيلها. حيث كتب أحمد العوضي عبر صفحته الرسمية على موقع فيسبوك: الرجاء الدعاء بظهر الغيب لزوجتي وحبيبتي ياسمين، هي في العمليات ومحتاجة دعواتكم. اللهم كأنت الشافي المعافي بقدرتك على كل شيء، اللهم ارفع عنها البلاء والوباء واشفها وعافها. قضت ياسمين عبد العزيز فترة داخل العناية المركزة بأحد المستشفيات الخاصة قبل أن تتحسن حالتها ويتم نقلها لمتابعة العلاج في غرفة عادية.